ما نحاولوا نديرو سيمولاسيون ديال الانسكريبسيون باركورسوب بالنسبه لي ستوديو ماروكان اللي باغيين يتسجلوا في لي كلاس بريباراتوار ولا لي بي تي اس. اذا هنا ملي كندخلوا الموقع فهو غني في مجموعه ديال المعلومات اللي ممكن انها تفيد الطلبه في التسجيل ديالهم. فكاين هنا لي فورماسيون، الا مشينا هنا كليك هنا ريشيرش فورماسيون، هادشي هذا غادي نعاودو نشوفوه لان اوبليجي ملي نكونو كنعزلو لي فورماسيون، لان هنا ممكن نديرو ريشيرش فورماسيون. وهاد الطريقه هي اللي غنتبعوها ملي غنكونو كنبحثو باش نعمرو الرغبات ديالنا لي فيو ديالنا. دونك على داكشي جو با ما طاردي هنايا. هنا بار كونطر لا كيسيون فريكون، هنا ممكن ان الواحد يعني الاسئله المتداوله، وهذا جد مهمين. فممكن ان الطالب يدخل هنايا، انا غادي نشوف مجموعه ديال الاسئله اللي كانت كتطرح، الاجوبه اللي ديال هاد الاسئله. اذا هنا مثلا عندنا هنا الانسكريبسيون سانسكريب سور لا بلاتفورم، لي فو الرغبات اللي ممكن اننا نعمرو، شحال من رغبات، اذا مجموعه ديال التساؤلات اللي عندنا هنا الاجابه ديالها. اذا حنا نحاولوا نمشيو افيغ ميزور في الانسكريبسيون ونكمل لا سيمولاسيون، والا احتاجينا نرجعوا لهاد لي روبريك غادي نعاودوا نرجعوا لهم. اذا ملي كنعملوا الانسكريبسيون في الاول، دونك هنايا كنعملوها من هنا. ملي كنساليو الانسكريبسيون ولا بغينا نعاودوا نرجعوا لو دوسي، سوا اكسيدي ا مون دوسي من هنا ولا سكونيكتي. داكوغ، دونك هذا الطريقه باش كنتعامل مع هذا الموقع. اذا هنا نبدا الانسكريبسيون، خاص يكون عندي ان ايميل، يكون عندي يعني يكون موجود، يكون باش مفتوح، باش كيوصلني فيه دي كود. اذا هنا غادي نبدا جو كومونس مون انسكريبسيون، غادي نمشي هنايا لونغاجمون لا شارت جو في سينيي. انا نحاول نسرع شويه لان داكشي شويه يعني مصعيبش بزاف البديه. اللي مهم هي لابارتي اللي غادي نوصلو فيها. كيف ما كتشوفوا هنايا كاين ليدونتيتي ديتا سيفيل، بارامتر دو كونيكسيون، لادريس، كوردوني الى اخره. لهذا انا قلت لكم غادي نحاول نسرع شويه. ندير هنا لو 1 2003 باغ اكزومبل. هنا جو في كوشي هادي، ما عنديش انايا نيميرو بالنسبه لي ماروكان. جو في انريجستري، ثم هنايا غادي نمشي غادي ندخل étrangère lycéen étudiant étrangère. فوالا من بعد غادي ندير بالنسبه لي ستوديون اللي قبل الباك. دونك هنايا حاليا في الباك غنديرو هادي افون اوبتونسيون ديال الباك ديالي. دونك جو في انريجستري، ابري جو في سيليكسيوني البلاد ديالي هي المغرب. فوالا هنايا جو في انريجستري، وهنا غادي ندخل بان ما كنقراش في ان ليسي فرونسي. دونك هنايا autre établissement validé. Après غادي ندير enseignement secondaire, je confirme. من بعد غادي ندخل ليدونتيتي ديالي. دون ليدونتيتي ديالي اذا هنا انا بوغ دي غيزون ديال لونجسترومون عندي كلشي دخلته هنايا. دونك غادي ندخل خديت هاد لي دوني هنايا. فوالا دونك فامي، اوكي، prénom. Voilà. Donc ok, je vais enregistrer. هنايا عندي نعاود ندخل une deuxième fois. donc هنا كنعاود ندخل deuxième fois l'identité ديالي. donc هنا فوالا. donc ندخل هنايا le 1 2003 et je vais enregistrer. donc هنايا l'état civil نعاود غادي يعطيني l'état civil هنا البي ماروك. هنايا كتجي هنايا غادي يطلع ليا تمايا هاد المسألة. دونك هنايا commune je vais mettre ok ça y est pas de souci. هنايا vous avez la nationalité non. إلا كانت عندك يعني autre nationalité
اللي عنده شي ناسيوناليتي ممكن أنا ولا أنا. بالنسبة لي أنا غادي نمشي بأن أن سويت ماروكان. فوالا أوتر فرونسيز. أوكي. دونك هنا غادي نمشي غادي نكمل ليطاب ديال بارامتر. إذا هنا تعطاني ان دوسي اللي خاصني جو دوا لو نوتي. هاد لو دوسي نيميرو دو دوسي جو في لو نوتي اي جو في ميتر واحد لو مود باس اللي خصني نعقل عليه. فوالا هادي سي مهمة بزاف. دونك غادي نوتي لو نيميرو دو دوسي ديالي 1089 204. غادي ندخل هنا واحد لو مود باس اللي خصني أنني نعقل عليه، اللي يكون فيه دي كاركتير ماجيسكول، يكون فيه فوالا ماجيسكول مينيسكول، يكون فيه دي شيفر و دي كاركتير. نعاود ندخلو هنا. فوالا je vais enregistrer. c'est bien. دونك نسجل حتى لو مود باس لأن كوم سا بوغ إيفيتي أنه يقدر يتنسى ليا. داكوغ. دونك هنا غادي ناخد ان ايميل هنايا نتجاوز شفتو هو اللي غادي نوضعو تما. هاد الايميل دو كوريسبوندونس ملي غنكون كنكتبو هنا ضروري خصني جو لو طابي، يعني ما غاديش يعطيني كوبي كولي. داكوغ. دونك لهذا غادي نكتبو ونرجع معكم. دونك فوالا هو هذا هنايا. دونك جو في اونجستري وغادي نمشي باش غادي ناخد واحد يعني ان كود اللي غادي يوصلني باش ندخلو هنايا. دونك غادي نمشي نفتح الايميل ديالي ونشوف واش وصلني واحد لو كود. نورمالمون خصو يوصلني هنا ان كود ما يوصل. داكوغ. on va attendre. فوالا لو كود وصلني في دوسي انديزيرابل. إذا ممكن أنا يوصلك دوسي انديزيرابل يعني هنايا. لهذا خاص الواحد يشوف لي دو يشوف حتى في لو دوسي انديزيرابل. دونك فوالا. دونك هنا غادي نمشي غادي ندخل هاد غادي ندخل هنايا لو كود ديالي et je vais valider. voilà le compte ديالي est validé. donc هداك صافي سي بون il s'est enregistré. donc هنا غادي ندوز ليطاب اللي فيها لي كوردوني. donc هنا البلاد يعني فين أنا كاين ماروك. ندخل لادريس ديالي ندخل لادريس. دونك هنا لادريس غادي ندير هاد لادريس هادي سي. فوالا غادي ندخل هنايا. هنا الكود بوستال يقدر يعطينا شي كود بوستال اللي شبيه ديال فرنسا. دونك ماشي مشكل. دونك هنا الكومون هنايا c'est pas un souci. donc on va mettre comme ça. هنايا le numéro de téléphone soit je peux le mettre ou ne pas le mettre si je coche ici ما يعطينيش. donc هنايا غادي نمشي نشوف لو ماروك. فوالا نحاول نشوف هنايا باش ندخل لو نيميرو. فوالا مجموعة ديال المعلومات اللي كتدخل هنايا. دونك خاص هاد المراحل دار على يعني عدة أيام. ملي تحس براسك فاتيغي تخلي. ها هو المغرب. دونك فوالا et après je vais enregistrer. دونك هنايا عندي لين دو بارونتي. هنايا غندخل البريزونطون ديالي. دونك غادي نلقى مجموعة كاين بير مير يعني فخير مجموعة ديال مونبغ دو لا فامي. فوالا لأن هنايا غادي ندخل غادي ندير عاوتاني سبا ندير ميم دوني. دونك هنايا نبدل فقط شي حاجة كيما تعرفو
هنايا غادي يعطيني العمل فين كاين، إذن أجون كوميرس إسيميلي، ميم أدريس، هذا باش منعاودش ندخل. ندوز لا روبريك هنايا فيها التليفون جو بو نو با لا ميتر، درت مير جو بو ميتر بير، فوالا. هنايا faire comme ça, je peux faire comme ça، معنديش إشكال. دونك ندير فين كاين الخدمة، إلا مكانش كندير يعني نهبط نقلب على لي روبريك لي مفيهاش يعني سون امبلوا، فوالا. ميم أدريس، يعني ممكن ندخل لي زانفورماسيون ديال لي بارون ديالي كاملين. هنايا المهمة هادي فبالنسبة لابورس، بالنسبة لي زيتيديون لي باغيين اون بورس، بالنسبة للانترنا يعني اللي غيدير كلاس بريباراتوار انترنا، هنا خصو يدخل دي دوني. هنا يدخل شحال هو لي غوفوني ديال فيغورون في لافي دامبو، كل واحد يدخلها، وعاد يدير هنايا لو نومبر دو فرير ا شارج، يعني اللي مازالين كيقراو في لو ليسي، ولا كانوا شي وحدين في ايتود سوبيريور غيديرهم هنايا. اللي عنده خاه واحد في السوبيريور واحد وجوج في ليسي كوليج بريمير يدير هنا جوج، هنا يدير واحد. داكوغ. دونك هنايا بالنسبة لي أنا بوغ يعني جو في انجستري ديراكتومون يعني بوغ باسي. هنا بوزوان سبيسيفيك بالنسبة لشي واحد اللي عنده يعني شي ان بوزوان سبيسيفيك، تا هو ممكن أنه يدخل تيليشارجي لافيش ويعمرها، ولا رومبليغ لافيش دو ليزون تمايا. جو في كونتينيي. هنا عنده زوج سكولاريتي، إذن هنا هاد ليطاب مهمة. إذن هنايا نيفو ديتود، هنايا غادي ندير لأن اش من سنة حنا 2020 2021، دونك فوالا 2020 2021 خصني ندخل ديال هاد السنة. دونك هنايا غادي ندير ليسي تيرمينال، يعني أني تيرمينال. غادي يعطيني هنايا نون ديتابليسمون، بغيت على سيري هنايا جو بو شوازيغ lettre دي بغيت يعني على حساب لا فيليير ديالي. غادي ندير مثلا سيونتيفيك. هنايا ليتابليسمون جو بو ميتر établissement nom d'établissement دونك ماشي مشكل. دونك غادي ندخلها établissement هذا étrangère Maroc، ندخل على recherche. هنا ندخل langue vivante دونك غادي ندير le français et l'anglais par exemple. وهنا غادي ندير داكوغ مكاينش هنا ديسكريبسيون. اشنو هاد ديسكريبسيون؟ les matières principales et le nombre d'heures hebdomadaires ou annuelles pour chaque discipline. فوالا. دونك هنايا غادي نجي وجدت واحد لا طابل هنايا فيها باغ اكزومبل ديال سيونس فيزيك. غادي ناخدو هاد الشي هذا، فوالا ندخلو هنايا. غادي يعطيني لو نومبر اوغير يعني ماتيير. هنايا نزيد نقاد المسائل مزيان، جو بو فيغ باس هنايا باش ندير باس. فوالا هنايا شوف. المهم هنا لي كاركتير خص تكون تفوتش هاد المسألة. فوالا هنايا ممكن نزيد نبعدهم إلى آخره. دونك هنايا فوالا توتال 31. دونك هنا ندخل، فغادي تمشي تشوف لي ماتيير لي كتقرا شاك ديسيبلين لي زوبسيون لونغ سويفي إلى آخره. إذا هنا مثلا أنا دخلت ماتيير فوليوم أورير، دخلت مات فيزيك فرونسي سيونس دو لا في لا تيغ كالسيوم إسلاميك. فوالا جو في أونريجيستري. غادي يعطيني ديراكت لاني لي قبل. دونك avec succès continuer، جو في كونتينيي. غادي يعطيني العام اللي من وراه، غادي يعطيني لا ميم شوز تقريبا. دونك إذا كان شي شونجمون بالنسبة ليسي ليتابليسمون جو بو هداك. الفوليوم أورير غنحافظ على لو ميم فوليوم أورير. انجستري غادي يقول لي افيك سوكسي. المهم اذا كان شي شونجمون بالنسبه لشي ايطابليسمون ولا شي حاجه واحد ممكن يدخلو. جو في انجستري اونكور اون فوا هنايا. من بعد ما كيبقاش يطلب مني يعني السنوات اللي قبل
اورير ني البولتان. داكوغ. دونك هنايا هنا واحد المسألة مهمة نرجع ليها. هنا في لاني هادي هنا البولتان. دونك غادي نحاول نرجع ليها. هنايا فهنا مكنتش غادي نعملها البولتان سكولير. هنا كان خصني نكليكي هنا على هادو باش يعطيني. أنا ندير موديفيي. فوالا. هنا جو في بارتير et revenir ici باش نوريكم مسألة مهمة. هنا en semestre هنا ملي غادي يعطيني فوالا بريوديسيتي. أنا كنت معملتهاش semestre. فوالا باش هنايا نخليوها. فوالا continuer. دونك هنايا هادي لا ميم شوز نتاهي كان خصني نعملها. بون سي با غراف. دونك هنايا on va continuer l'inscription باش ندوز لحوايج أخرى. enregistrer. فوالا continuer l'inscription. après غادي يعطيني هنايا لي زاني كاملين اللي قبل. هنا يعطيني واحد يعطيني هنايا لو بيلون كامل ديال هاد لي زاني. إذن ها هو يعطي لي هنايا داكشي اللي كتبت كامل يعطي لي هنا. إذا كانت شي موديفيكاسيون فممكن أنني كنعمل يعني موديفيكاسيون تمايا. يعني هنا إلا كانت شي موديفيكاسيون جو بو فيغ موديفيكاسيون لي هداك بوغ شي أني معينة و كتعطيني لا موديفيكاسيون توت فرود إلى آخره. دونك جو في سيرتيفيي اي فاليدي. نتوما هادشي هدا ديروه بشوية لأن أنا جوست بوغ نعاونكم شوية. هنايا سيونتيفيك بي دوبتيسيون ديال البكالوريا سي ماروك. فوالا. Vous avez un test? Oui. Il y a un test. Un TCF par exemple. Voilà. Je vais mettre un test. La situation actuelle. Vous n'avez pas de certificat, vous n'allez pas. Vous êtes un élève ayant suivi des études en langue française. Pas de certificat et vous n'allez pas le passer. Non. Donc je ne vais pas le cocher. Sauf si لما كنتش غادي ندير لو TCF je peux نكتب هنا ما عنديش certificat ما غاديش ندوزها. D'accord. Donc là je vais enregistrer. أنا غندخلو لا روبريك ديال لي زاكتيفيتي سونتر دانتيري. هادو مهمين بالنسبة ليزونيفرسيتي. إذا إذا كان واحد عندو شي إكسبيريونس يعني دون ان كادر شي أسوسياسيون شي إكسبيريونس بروفيسيونيل. إذن هادشي هذا مهم بالنسبة ليهم. يعني السبور أيضا حتى هو امبورطون. براتيك سبور الكولتور إلى آخره. إذن هادشي هذا كامل مهم. يعني الواحد ميستهنش بيه لأنو كيأثر في لي انسكريبسيون. دونك هنايا جو في فيناليزي مون انسكريبسيون. دونك هنا غادي ندخل ليطاب ديال لي فو. فوالا. دونك هنا ليطاب ديال لي فو سي امبورطون. هنا غادي ندخل باش نبقى ناخد بالنسبة لي كلاس بريباراتوار. il y a pas un grand problème. هنايا جي enregistré لي سي بي جو او كتبتها هنايا. bon il y a pas un grand problème mais bon c'est-à-dire هنا مثلا غادي ندير بحال هكا. إلا كنت انتريسي بار لي كلاس بريباراتوار كاملين غندير سي بي جو او ونخليهم يعني فيهم جميع الشعب. إلا كنت مثلا باغي أنا ام بي غادي نكتب هنايا سي بي جو ام بي باش يتحيدو يبقاو ليا غير ام بي. فوالا. غادي ندخل لي زيتابليسمون لي كاينين. جو بو شيرشي بار ريجيون ولا هنايا نعزل البريفي يعني البوبليك مثلا ولا نخلي البريفي بوبليك. إذا هادو كاملين سي دي شوز لي ممكن أنني هنايا كنشوفهم. هانتوما هنايا إيتابليسمون بوبليك لا بغيتي بوبليك يعني افيك انترنا ولا سون انترنا. فوالا. هنايا واش الانترنا ولا سون انترنا
حتى هي يعني مسائل اللي ممكن أنني نشوفها، واش انترنا بوغ غارسون اي في ولا انترنا بوغ عيل اي في إلى آخره. إذا هادو كاملين سي دي شوز اللي كاينين هنايا في السيت. on peut utiliser يعني واش انترنا اي بوغ في إلى آخره. أنا درت هنا غير بوبليك، غادي يعطيني هكاك، درت بوبليك و بريفي يعطيني كلشي. دونك فوالا، دونك غادي نمشي لافيش ديال ليطابليسمون ونشوف اشنو هما لي فورماسيون اللي كاينين، واشنو هما لي كومبيتونس اللي كاينين، وبالنسبه لي ديبوشي فين ممكن تكمل قرايتك الى اخره. إذا هنا بالنسبه لهاد ليطابليسمون نيفو ديال الفرنسيه كي هو سي 1، خاص يكون عندي سي 1. يكون سي 1. إذا هنايا connaissance et compétences attendues. دونك هادشي مهم، هذا ملي غنكونو كنديرو لي ليتر دو موتيفاسيون بالنسبه لهاد ليونيفرسيتي. لهذا هاد لي زانفورماسيون مهمين، واحد خصو يطالع عليهم بالنسبه ليونيفرسيتي، يعني لي كلاس بريباراتوار اللي غادي يلفا لي سيليكسيوني اللي غادي يعجبوه. يعني باغ اكزومبل انا هادي عجبتني، غادي نجي غادي ندير هنا جي بيان j'ai pris connaissance الى اخره. je vais ajouter la formation. d'accord. دونك هنا غادي يطلع ليا واش جو سويت ندير لو بروجي دو فورماسيون ديالي الان ولا ultérieurement. داكوغ. هنايا لانترنا، هنا معلومات على لانترنا، واش خصك لانترنا ولا ما خصكش لانترنا. داكوغ. وهنا البولتان سي بياس سيرون disposées pour compléter votre vœu. دونك هادو من بعد، هادو خصنا ندخلو من بعد بياس كومبليمونتير. داكوغ. دونك هادو من بعد غادي نضيفوهم. دونك انايا غادي نخلي هذا ultérieurement، لأن لو بروجي ديالي خصني حتى نكون طالعت مزيان على داك لو دوكيومون اللي شفنا الآن. هنا لانترنا جو بو فيغ افيك اي سون انترنا. دونك هنايا إلا درت هنا وي، هنا خصني نزيد الكيلومتراج على ليطابليسمون لأن لانترنا مكتخدمش نهار الحد. دونك هنايا سينو غندير هنا وي، ندير نو، et voilà je vais enregistrer. d'accord. après كما كتشوفوا هو هنا عطاني سون انترن، كون كليكيت سيعطيني لي دو بوسيبيليتي. هنا عطاني دونك je vais enregistrer encore une fois. وها انا عندي لو فو ديالي. فوالا. دونك هنا عندي غادي نشوف هنا الفوق، عندي هنايا التقيديه واحد من 10. وهاد 1 من 20 سيتادير ملي كنعزل شي حاجه اللي في نفس الدومين في نفس هذاك فهي كتحسب سو فو. داكوغ. دونك هنايا غادي نرجع حتى نكمل هاد لي سو فو ديالي. داكوغ. وعاد هاد لي فو ديالي وعاد نشوفو حاجه اخرى. اذا هنا ندوزو للثانيه نفس الشعبه باغ اكزومبل. دونك هنايا غادي نمشيو حتى هي لافيش ديالها سي امبورطون الواحد يتعرف عليه باش يعرف شنو كاين مطلوب. جو في اجوتي faire la même chose حتى من بعد ندير الموتيفاسيون ديالي. دونك هنايا ندير نو، ومن بعد ندخل لي بولتان. دونك هنايا جو في enregistrer. دونك هنا نشوف شنو تقيدات ليا. فوالا هانتوما كتشوفوا 1 sur 10، ولكن هنايا 2 sur 20. داكوغ. دونك اما نوصل ل 1 sur 10 هي الاولى يوقف، ولا عندك 2 sur 20. سيتادير ممكن نمشي حتى ل 20 فو، ولكن يكونوا داخلين في هاد لي سو. داكوغ. يعني ماشي اللي وصلت الاولى اللي سكومبليطات الاولى غادي يوقف ليا البروسيدور. الا زدت مثلا هنايا ممكن انا ندير تبقى عندي غير ان فو كلشي فيهم كلاس بريباراتوار ام بي اس اي. داكوغ. دونك الا مشيت هنايا خديت فورماسيون اخرى، خديت البي تي اس باغ اكزومبل. ناخذ هنا البي تي اس. دونك au lieu de faire ça je vais mettre هنا BTS. دونك BTS la même chose. هنايا غادي يطلعوا ليا هما لو نومبر دو فورماسيون. اذا كاين دي سونتين دو فورماسيون اللي كاينين. داكوغ.
يعني هنايا بالنسبة لهادو اللي مكتوبة فيهم هنا كنيت، يعني هادو سي ا ديستونس، سيتادير tu n'es pas obligé تحضر على داكشي. كتلقى هنا الأعداد فيها كتيرة 1600 إلى آخره، لأن هذا بالنسبة لواحد اللي باغي يمشي يعني ممكن ميديرهمش كاملين داكوغ، لأن بحال دابا هادو كتكون فيها انسكريبسيون، لأن هنا بوتيتر في الفيزا يقولك tu peux étudier à distance، يعني tu n'as pas besoin de باش تمشي حتى لفرنسا. باغ كونطخ هادو نو، هادو بريزونسييل. دونك لهذا هاد المسألة هنايا باش الواحد يرد ليها البال. داكوغ، دونك هنايا اون بو شوازير على حساب فورماسيون préparant à l'enseignement supérieur، formation métier ou hôtellerie. هنايا على حساب يعني على حساب par type de formation. هنا مثلا لجينا agricole développement animation، نشوفو مثلا هادي، نشوفو هنايا اشنو هما العام اللي فات 48 فورمولي، وكانت 24 بلاص اللي كانت العام اللي فات في هاد l'établissement. دونك هنايا لا فورماسيون ها كيفاش دايرة 12 سومان دو ستاج، يعني هنايا هاد لي زانفورماسيون مهمين ملي غنكونو كنعمرو هاداك. يعني لو نيفو ديال الفرنسية مطلوب هو B2. فوالا هنايا سيت انترنت، إذن هنا connaissance et compétences attendues. دونك هنايا هادشي كامل مهم. لا هنايا motivation connaissance de la formation، يعني هنايا motivation du projet، لأن هادشي كامل هنا مهم. savoir être compétence، voilà progression compétence académique. دونك هادشي كامل خص واحد يطالع عليه. ها هما كريتير، يعني الكريتير باش كيكونو كيشوفو لي فو، يعني هنا كيشوفو لي ريزولطا اكاديميك، وكيشوفو هنايا compétence académique méthodologie savoir faire savoir être motivation connaissance de la formation، يعني واش عارف هاد لا فورماسيون، واش قلتي عليه شي حاجة، motivation du projet engagement citoyen، لأن هنا engagement activité centre d'intérêt. دونك هادو تا هما كيما قلت لكم في الأول، يعني كيتعتبرو كيتخادو بعين الاعتبار. هذا الواحد اللي كيكون اكتيف، كيكون كيشارك في لي زاسوسياسيون، كيكون كيدير دي زاكسيون يعني سوسيال ولا سيتويان، إذن هادو مهمين. حتى لي زاكتيفيتي سبورتيف. فوالا دونك أنا j'ai pris connaissance. je vais ajouter دابا هنايا من بعد ما غادي نعمل ultérieurement après je dois saisir، حيت هنايا je dois saisir. الآن غادي نشوفو لي فو اللي غادي شحال هنايا غادي يولي عندي فوالا 4 ديال لي فو و 5 سو. دونك هكا غادي نمشي معاهم حتى غادي تعمر لو باني ديالي. الآن غادي نرجعو إلى مشينا لشاك غيولي عندي فوالا كونتيني. فوالا دونك أنا عاود كونيكتيت من جديد. دونك أنا ملي غادي ندخل، دونك هنايا حيت ملي كيدوز واحد الوقت بزاف يقدر يديكونيكتيك. داكوغ، دونك هنا لا سيزي ديال لي بولتان. هنايا غادي تدخل هنايا بولتان، هنا غادي تدخل ماتيير. دونك هنايا غادي يبقى غادي واحد السلسلة ديال هنايا تيرمينال سيونتيفيك بريمير سيمستر، غادي تدخل هنايا بريمير سيمستر ديالك. دونك هنايا si bulletin ne figure pas dans la matière، وهنايا si vous avez été dispensé d'ensemble pour la matière. إذن هنايا la note sur 20. داكوغ، وهنايا في الآخر غادي ندخل لا مويان ديال لا كلاس، كوت مويان و مويان، هادو كيكونو في البولتان. داكوغ، دونك هنايا جو في اجوتي اون ماتيير. هنا ندخل لا ماتيير، ندخل المات مثلا ماتيماتيك ولا ثاني، ندير لا لتر، ندير مثلا أغاب، ندخل أغاب. غادي ندخل هنا لا نوت 15، هاد لا كلاس هي 12. إلا مكانتش غادي ندير ان.
Voilà. S'il n'y a pas, غادي ندير ان. d'accord. donc s'il y a غنكتبها. d'accord. دونك إلا كان ديسبونس راه غادي ندير هنايا بحال دابا اللي عنده ديسبونس في السبور راه يكتبها هنايا يدير دي. نديرو هداك. انا كانت عندي لا موين د لا كلاس راه كاينه في بيلتان عندي جو في لا متر ما كانتش غادي ندير ان. داكوغ. موين هوت موين با دونك كل واحد واشنو كاين. دونك هنايا جو متر ان باغ اكزومبل اجوتي اون ماتيير غادي تعطيك وحده اخرى دوزيام. هنا الا بغينا نحيدوها اونلفيه هي غادي طير كامله. دونك غادي ندخل عاوتاني فوالا كيف ما قلت لكم. هاب عندي هنا 15 مثلا المويان هي 17 المويان د لا كلاس اللي هي جو با 14 هنا كانت 17 كانت 13 et je vais ajouter matière نبقى غادي حتى من بعد عاوتاني جو بو اجوتي موين جينيرال هنا ديال لي ماتيير و هداك et après je vais enregistrer. d'accord. دونك هنايا فوالا حيت هادوك درتهم دونك ميمكنش يبقاو خاويين. دونك هادو غنخليهم بحال هكا. فوالا دونك هنايا فوالا هنايا هاد الأولى مكتبتهاش كان خصني نبدا من الأول. فوالا نحيدها. فوالا دابا جو بو ابريسياسيون ان مكايناش جو بو اونجستري. إلا كانت ابريسياسيون كتكتبها تمايا. دونك غادي يعطيك تو vas باسي فوالا هو غادي يدوزلك هنايا يعني لي نوت ديالك ها هو كتب هنايا الأب إلى آخره. جو بو موديفيي أجوتي إلى آخره مكاين حتى شي مشكل. دونك فوالا دونك هادو هما المراحل ديال لانسكريبسيون. فوالا دونك ابخي ملي غيبداو يجاوبونا لي ريبونس غيكون الشكل على الشكل الآتي. هنايا غادي يجيونا لي فورماسيون يعني شنو هما واش جو اكسبتي ديفينيتيفمون ولا جو رونونس. داكوغ. غيبقاو شي حاجة اون اتونت. إذا هاد المرحلة هادي حتى الابري يعني ما نساليو المرحلة ديال التسجيل ديال يعني ديال لي فو اختيار ديال لي فو ونكونفيرميو وتجي المرحلة ديال القبول. ديك الساعة غادي نحاول نعملو فيديو آخر بور فوز اكسبليكي. إذا نتمنى أن هاد الفيديو يكون فاتكم شوية. كيما كتشوفو داكشي كتير وفيه مجموعة ديال المعلومات. إذا كان عندكم شي تساؤلات مرحبا بها وإلى اللقاء في فيديو آخر.